قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ውድ ወንድሞቼና እህቶቼ ኢንሻአላህ በዛሬው ክፍለ ጊዜያችን ደግሞ 114ኛ ክፍላችን ምን ነው የሚሆነው ኢንሻአላህ ተዓላ ባለፈው ትምህርታችን ላይ ስለ ተምይዝ ያየን ነበርና ስለ ተምይዝ እየተመለከትን ነው ቆማን የነበረውና ዛሬም እሱን የምናይ ይሆናል ማለት ነው ኢንሻአላህ ተዓላ። ተምይዝ قلنا ينقسم إلى قسمين ሁለት ክፍሎች አሉት ብለናል። تمييز الذات ويسمى تمييز المفرد عند ሁለተኛው تمييز النسبة ويسمى تمييز الجملة። እነዚህ ሁለት የተምይዝ አይነቶች እነዚህ ናቸው። في اصطلاح النحويين بنحو ህግና ደንብ ተምይዝ ተብለው የሚጠሩ እነዚህ ናቸው። ተምይዝ المفرد አራት ነገሮች ጋር አያይዘን አይተነዋል። ከዛ ተምይዝ النسبة ጀምረናል። ተምይዝ النسبة ለሁለት ይከፈላል። محول غير محول። ተምይዝ النسبة محول የሚባልና غير محول የሚባል አለ ብለናል። محول ማለት ከሆነ ነገር ዙሮ ወደ ሌላ የተቀየረ ማለት ነው። አረፍተ ነገሩ መጀመሪያ በዚህ መልኩ ነበር ወይም በዚህ መልኩ ሊሆን ነበር ተቀይሮ እንደገና በሌላ መልኩ ይመጣ ማለት ነው። غير محول ማለት ደግሞ በዛው ሁኔታ የተቀመጠ ማለት ነው። ተምይዝ ሙፍረድ ሁሉም غير محول ነው። በዚህ ተምይዝ ሙፍረድ አራት ቦታ አንስተናል ታስታውሳላችሁ ኢንሻአላህ ተዓላ። እና ተምይዝ النسبة በመባል የሚታወቀው محولና غير محول ብለናል። محول تمييز النسبة هنا محول لا ሶስት ይከፈላል ብለናል። محول عن الفاعل محول عن المفعول محول عن المبتدا። እነዚህ መሰረታዊ ዋናዎቹ እነዚህ ስለሆኑ ነው እንጂ محول عن المضاف عن المضاف إليه የተለያዩ ሌሎችም ሊጨመሩ ይችላሉ። ግን ዋናዎቹ እነዚህ ናቸው። ሙዳፉ ነገር በተዘዋዋሪ አሁን ካልናቸው ላይ ወጣ ይችላል። ሙዳፍ إليه እንደዚሁ جميل። محول عن الفاعل በተከታታይ ያስቀመጣቸው ምሳሌዎች መተል ላይ ያሉት ለተምይዝ النسبة محول عن الفاعل ለሆነው ምሳሌ ናቸው ብለናል። تصبب زيد عرقا وتفقع بكر شحما وطاب محمد نفسا። እነዚህ በሙሉ ተምይዝ النسبة محول عن الفاعل እንዲህ ነበሩ እንዲህ ዞራ እያልን አይተናቸው ባለፈው ትምህርት ላይ። ሁለተኛው محول عن المفعول ነው። እሱ መትኑ ላይ አላነሳው ምሳሌ አላስቀመጠለትም ማለት ነው። لكننا قلنا مثاله قول ربنا جل جلاله وفجرنا الأرض عيونا. أصله وفجرنا عيون الأرض فحذف المضاف وقيم المضاف لمقامه فانتصب انتصابه ثم جاء بالمحذوف تمييزا. طيب እስከዚህ ድረስ ተነጋግረንበታል። ሶስተኛው محول عن المبتدا ይባላል። ይሄ ነው መነሻ ትምህርታችን። ሶስተኛው ከተምይዝ النسبة ተሙሐወሎቹ ሶስተኛው محول عن المبتدا ነው። መትኑ ላይ አስቀምጦታል አንስቶታል። ምን ብሏል? وزيد أكرم منك أبا. زيد أكرم منك أبا. زيد كو كانت يلاك أنو يتكبرنو أبا كأبات النت بكر من جهة الأبي من نبر أصله لببالوت أبو زيد يزيد أباتكو أكرم منك كانت يتكبرنو يزيد أبات كانت يتكبرنو. طيب أبو زيد يالكت أبو مبتدانو
አክረሙ ኸበር ነው በዚህ አቀማመጥ ላይ ይቻላል። ይሄ ነገር ግን አቡ የሚለውን መጣል ይቻላል። ሙብተዳው ከወደቀ በኋላ ዘይድ ያለው ይተካል። ዘይዱን ሆነ ማለት ነው። አቡ ዘይድን ዘይዱን ሆነ አቡ ሲወድቅ فأقيم المضاف إليه مقام المضاف مضاف إليه كمضاف بوتا تكمتنا فارتفع ارتفاعه بمعنى فأصبح مبتدأ بعدما كان مضافا إليه مضاف إليه نبرة أو نقول مبتدأ هنا مالنا زيد أكرم منك تبارك. طيب فحصل الإجمال إجمال متى لبس متى على توقع كذيب من نسات منالو يا يودك أون مبتدأون تمييز أرجعنا نمتوالو أبو ينبرون من هنا زيد أكرم منك أبن إتشي أبن يلا شو قال درو مضاف ينبرت شو مبتدأ ولا ينبرت شو نج هي محول عن المبتدأ ينبرو قال تمييز يتدرج بتبوتها مالن. كذلك نزيه زيد أجمل منك وجها زيد أجمل منك وجها زيد كانت في تويا مارانو مالتنا إيه أصل من نبر وجه زيد وجه زيد يزيد فيت أجمل منك كانت يتشالنا نبر مبتدأنا خبرنا لكن حذف المبتدأ الذي هو أجمل يميلو قال مبتدأ ودك مبتدأ سيودك مضاف إليه ينبرو قال السبوتات كمتنا مبتدأ هنا من هنا زيد أجمل منك هنا زيد أجمل منك هنا جميل كذي بالاس يا يودك وينبر وجهه ينبرو مبتدأ نبر على السن تمييزه متى فصار زيد أجمل منك وجها يه محول عن المبتدأ يبالان. ومثله قوله تعالى أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا إتشي آية تمييز نفرا يالونا مالا يالو تمييز النسبة عنه تمييز النسبة محول عن المبتدأ هنا أصل الكلام من نبر مالي أكثر منك يعني جنزب كانت بزنو نبر فحذف المضاف مالي يالو مال يالو كنزب مالتنا مضافنا لي يالو شوي يأتي دقمو ضمير المتكلم في محل الجر مضاف الهنات. طيب مال يالو ودك كذا يأتي أنا ودميلو تكيرج يأتي يا أنكرز إذا من مهونات شلم مبتلى مهونات شلم تقبلان سلزي يجد كرز مكير على بعض ضمير الرفع مهون على بعض سلزي يأتون أنا ودميلو كيرنات من هنا أنا أكثر منك أنا كان تبزوني من يودكون مال يلا يودك ويلا سنت ميزار قلنا متوال فصار أنا أكثر منك مالا يالو قال مبتدا نبره كسو ولا تمييز تكيرنا تقبلان سلازي تمييز النسبة محول عن المبتدا مالتي يعني وأعز نفرا السم እንደዚህ ነው أنا أعز نفرا نفري أعز منك نبرا አሁን ባልነው መሰረት ነፈር ሚለው ወደቀ ያኢቱ አና ወደሚለው ተቀየረች እዚህኛው ላይ ያለው አና ቁርአኑ ላይ ስላለ ሱ በቂው ስለሆነ ነው እንጂ ነፈራን የሚለው እንደገና ተሚዝ ተደርጎ መጣ ማለት ነው اذا التمييز النسبة تمييز النسبة المحول ينقسم إلى ثلاثة أقسام محول عن الفاعل ومحول عن المفعول ومحول عن المبتدئ تقبلان ስለዚህ تمييز النسبة ብሎ ማለት ይሄ ይሆናል ባይሆን እዚህ መጨረሻ ላይ ያለው ላይ መስፈርት አለው تمييز النسبة محول عن المبتدأ ያልነው ማለት ነው بشرط كونه صالحا لأن يكون فاعلا في المعنى كمعنى انصار ሲታይ ይሄ تمييز ነገር اسم التفضيل أعز أكثر أجمل أكرم ምንላቸው ወደ ፊዕል ቀይረን تمييز فاعل መሆን መቻል አለበት
ተግባባን مثلا زيد أكرم منك أبا ያለው ከሩመ አቡ ዘይድ ማለት እኮ ይቻላል አክረሙ ሚለውን ወደ ከሩመ ቀየርኩት ፊዕል ሆነ ማለት አጅመሉ ሚለውን ወደ ጀሙለ ቀየርኩት ፊዕል ሆነ ማለት ፊዕል ከሆኑ በኋላ ተምይዞቹ ፋዒል መሆን ይችላሉ ጀሙለ ወጅሁ ዘይድን ፊቱ አማራ ማለት ከሩመ አቡ ዘይድን ፋዒል መሆን ይችላል ማለት ተግባባን ስለዚህ ሙሐወል عن المبتدا የሚባለው የተሚዘን ኒስባ አይነት ለእስመ ተፍዲሉ በማዕና ፋዒሉ መሆን አለበት እስመ ተፍዲሉን ወደ ፊዕል ቀይረህ ተሚዙን ፋዒል ብታረገው የሚመች መሆን አለበት ነው طيب ይሄ ካልሆነሳ ይሄ ካልሆነ አይሆን ዘይዱን أفضل فقيه مثلا أفضل فقيه ይሄ فقيه أفضل ያልከው እንደነ አክረሙ እንደነ አጅመሉ اسم التفضيل ነበረ ነገር ግን بعض ما يضاف إليه ነው ይሄ بعض ايش ما يضاف إليه يمضاف إليه ከፊል ነው ምልክቱን የምናውቅበት بعض የሚለውን ቃል ብታስቀምጥ የሚቻል ነው ዘይዱን بعض فقيه زيدون بعض فقيه አሁን እዚህ ቦታ ላይ ትክክል ነው ማለት ነው أفضل فقيه ያለው ቦታ ላይ بعض የሚለውን ቃል ብታስገባ ችግር የለውም اسم التفضيل يمضاف إليه بعض ከሆነ አይነሰብም መጀረር ነው የሚሆነው ይላል ስለዚህ ምንድነው لابد أن يكون فاعلا من حيث المعنى اسم التفضيل ነው የሚሰራው ከማዕና አንፃር ፋኢል መሆን መቻል አለበት ፋኢል መሆን የማይችል ከሆነ ራሳችን የማይመለከተው ይሆናል ማለት ነው اسم التفضيل በተመለከተ ሊነሰብ የሚችለው አንዱ አሁን ያነሳንበት ነው ሁለተኛው الى غير تمييزه كتضيف አሁንም መነሰብ ብቻ ነው የሚሆነው زيد افضل الناس رجلا አሁን ተضيفال الى غير تمييزه افضل الناس رجلا ስለዚህ الى غير تمييزه ስለተضيف رجلا መነሰብ ብቻ እንጂ ሌላ ነገር የላት ተግባባን رجلا መነሰብ እንጂ ሌላ ወሬ የላትም بمعنى البعض የሆነው ግን ምንድነው የሚሆነው ወደ እንትኑ መضيፍ ብቻ ነው የሚሆነው ይለናል ስለዚህ محول عن المبتدا የሚባለው ይሄ ይሆናል ኢንሻአላህ ከአፍታ በኋላ እንገናኛለን السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته زيد أكرم منك أبا زيد أجمل منك وجها زي تركيب لين يعلل هذا يشترط فيه قلنا أن يكون فاعلا من جهة المعنى كمعنى انصار فاعل مهون مجال علبت بلنا تقبابان تعال هنا اسم التفضيل فاعل مهون مناقو اسم التفضيل فعل تعرقوا الله تعفتها بفيت النقر لسكت أن يكون فاعلا في المعنى بمعنى من مهون مجال علبت فاعل مهون مجال علبت مالتنا كالشال الساعة فاعل مهون ما يتشلك هنا أفعال التفضيل يمضاف إليه بعض سيهون نوبلنا كلمة بعض مثل أن قال زابطة بتسكمت بت ترجمون من مجبتي هنا إيه كهنا أنت أفضل فقيه نومي بالو جرال إيه أنت بعض الفقهاء بندلو بنك أيرو يقطمع هنا من نصب الله مجرر بتشان أنت أفضل فقيه زيد أفضل فقيه إنجيل لا من نجر يلو إلا إذا كان مضافا إلى غير التمييز بلنا تتميز ليلا ودهنا نجر تضيف كار هنا بستكر بلنا زيد أفضل الناس رجلا طيب هذا كله ذكرناه قبل الفاصل أهون كأفطاب في ديانا السنة شوناتشو كن بدن بنديزواتشو فلقاله اسم التفضيل تمييز لاسم التفضيل فاعل ما هون ميتشل كهونا
ተሚዙ ይነሰባል አሁንም የያዝነው እሱ ነው أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا زيد أكرم منك أبا زيد أجمل منك وجها የሚባሉት አንድ በሉ اسم التفضيل بعض ما يضاف إليه كهون الساعة اسم التفضيل بعض ما يضاف إليه كهون الساعة سو اسم التفضيل بعض ما يضاف إليه كهون بعد السبوتة كلمة بعد السبوتة بتاع مين متشبت كهون مجرر انجي لا يلا زيد أفضل الناس مجرر أفضل فقيه مجرر من علباته هون بعض ما يضاف إليه هنا إلى غير تمييزه كتضيفه تمييز النصران زيد أفضل الناس رجلا هون بعض ما يضاف إليه نبر فاعل في معنى ما هون مثل ما نبر نكركن إلى غير تمييزه سلتضيفه تدميز ليلا ودال نجر سلتضيفه من هنا يشلم من هنا يشلم وده ሁለቱ ወደ ተሚዙ መضيف አይችልም زيد افضل الناس رجل ወደ ሁለት ነገር الناس ወዳለው رجل አይضيف አበደን ሊሆን አይችልም ተቆባን ስለዚህ መነሱ የሚወጅብበት ሁለት አገኘን فاعل في المعنى ሲሆን بمعنى البعد የሆነው የሙضاف اليه بعد ይሆን اسم التفضيل ከተሚዙ ሌላ ወዳለ ነገር ሲضيف ማለት ነው ተግባባን ስለዚህ እነዚህ መነሰብ የሚወጅባቸው ቦታዎች ናቸው ማለት ነው ተሚዝ ንስባን በተመለከተ ባለፈው የሚያነሳነው ትምህርት አለ በዛሬውም ላይ መነሳት ያለበት ነው ብዬ አምናለሁ ተሚዝ ለሁለት ይከፈላል ብለናል ተሚዝ ንስባ ተሚዝ ሙፍረድ ተሚዝ ንስባ የሚባለውን ابن الحاجب رحمه الله عليه لا يثبت አይቀበልም ومذهبه بالحقيقه معقول የሳቸው መዝሐብ ነው ለመናገር በጣም የሚገባው እሱ ነው بدافناو ነው ተሚዝ ለሁለት ይከፈላል ተሚዝ ሙፍረድ ተሚዝ ንስባ ብለን ይሄድ ነው ምክንያቱም ተሚዝ ንስባ የሚባለውን ለሁለት ከፍለናል ታሳውሳላችሁ አንደኛው محول ሁለተኛው غير محول ንስባው ነው ወይውነት ይሄ ነገር እየገለጸ ያለው ተሰበበ زيد عرقا ያለው ተሚዝ ተሰበበ ሙስነድ ነው زيد مسند إليه إنه السنة ويجلس عدله بلان سن ملكات عدله تصببوا يعرف بت النجار إنه يجلس عدله طاب محمد نفسا سنا نفسا يا لونه تمجاره إيه نفسا يا له طاب مسندنا محمد مسند إليه إنه ما هكلا يا لو نسبانه وي بنفسا يتجلسوا عدله تدان قدام ما مار ميبالو يعرف بت نجارنا نديد على ابن الحاجب رحمة الله عليه طاب زيد مالته طاب شيء من زيد كزيد ጋር ግንኙነት ያለው ነገር አንዱ አምሯል ነገሩ ነው ገባችሁ ነገሩ ያ ባይሆን ማማር የሚባለው ያረፈበት ቦታ አልታወቀም ቦታው አልታወቀም ነፍሰን ወጅሃን የደን رجلا خلقا ይልክት ይላል ከዛባል ስለዚህ ተሚዘል ሙፍረድ ነው ማለት ነው በተዘዋዋሪ اذا ابن الحاجب تمييز كتباله تمييز النسبة ميبال لهم تمييز مفرد نايم كلامه معقول مفهوم حقيقة من الردو بدنب سنة بكنياتهم نفسا من لو عرقا من لو نجارون ونجي يجلس يعلو ليس هو مبينا للنسبة التي بين الفعل والفاعل الفعل فاعل معكر يعلو شو النجار لم يبرر يعلو كزيان صار قول ابن الحاجب بالحقيقة راجح عندي راجح ነው የሚመስለው ተሚዝ ንስባ የለም መትኑ ራሱ በዛ ማስከድ እንችላለን شوف لا المفسر لمن بهم من الذوات قال بحالا ظاهر تملكته ومن النسب ብለን ጨምረናል ባለፈው ትርጉም ላይ ግን ያንን ተተን ምን ብለን መተርጎም እንችላለን المفسر لمن بهم من الذوات نحو قولك تسبزن عرقا تميز الذوات ነው ይሄም ተሚዝ المفرد ነው ይሄም ተሰበዚን አረቀን ያለው ሙሉ እስከ መጨረሻ ያለውን በዚህ አድርገን መተርጎም እንችላለን ማለት ነው ጀሚል ولا يكون الا نكره تمييز نكره እንጂ ሌላ አይሆንም አሁንም ልብበሉ حال نكره ነው የሚሆነው تمييزም نكره ነው የሚሆነው كما قلنا لان المقصود የሚፈለገው በተሚዝ ምንድነው هو بيان الذات ወይም ደግሞ የተደበቀው ነገር ሙጥቅል የሆነው ነገር ማብራራት ነው وبيان الذات يحصل بالنكره اصل الاسماء دمو نكره ነው ብለናል
ስለዚህ በነኪራ ካገኘን ወደ ማዕሪፋ ልንሄድ አንችልም خلافا للكوفيين هنا ايضا በኩፍዮች ተቃራኒ اما الكوفيون فيجوزون كون التمييز معرفة تمييز معرفة ما بالنص يفكر شكر وطبت النفس يا قيس عن عمري ይላሉ النفس تمييز ነው ይላሉ نعم كوفي بصريዎች አሊቱ زائدانات ብለው تخرج ያደርጉታል على كل حال ولا يكون التمييز إلا نكرة طيب ولا يكون إلا بعد تمام الكلام تمييز هونم عرفت نجرو كم ولا بحالا نميمتاو إيه حل عند ترجمه لتركم عنه ولا يكون إلا بعد تمام الكلام مرت أي لا يكون ركنا للكلام بمعنى أنه التمييز لم يكن مسندا ولا مسندا إليه بل هو مكمل ومتمم لمعنى الكلام مسند ما رلم مسند إليه ما رلم verb ما رلم subject ما رلم عرفت نجر ما سوابيا نونجي وإن توقف عليه حصول الفائدة في بعض التركيب أو التراكب عندنا نقول عليه من البات حصول الفائدة لأسفل لقوي جلال ولذلك كزيه بمنسات تمييز ميبالو نجر لا عرفت نجرو مسارتاوي هنا ممتاز أي كلام عند ترجمه هنا ولتين ولا يكون التمييز إلا بعد تمام الكلام بلو مال الترجمه هو فضلة يعني عكمامته ويم يعرفت نجر عمدادبو تعرفت نجرو بوهالا نو بتاو فضلا نوا لك عندما مفعول به لك عندما مفعول فيه عند ليلوچو منصوباتوች عرفت نجرون كمولا بوهالا زيغا مسند አለ زيغا مسند ያለ تمييز እንደገና ነው የሚመጣው ምሳሌው ልብ በካላችሁት تصبب زيد عرقا تصبب زيد عرقا تصبب قدمه مسند ነው እሱ زيدون ሁለተኛ መጣ ሙስሊም ላይ ነው عرقا تمييز ነው ተአخر መጣ ተግባባን ስለዚህ تمييز لا يكون الا بعد تمام الكلام ብሎ ማለት ቦታው እሱ ነው ይሄ መቼም አሁንም ይሄን ምን እንችል ምንለው አስሉ ነው بمعنى ان اصل التمييز تاخر بعد الكلام تعرفت ነገሩ በኋላ ነው መምጣት ያለበት አስሉ ይሄ ነው ربما يتقدم احيانا አንዳንዴ ሊቀደም ይችላል خلاف አለበት በነገራችን ላይ ግን فعل متصرف በሚሆንበት ጊዜ ችግር የለውም ያሉ ሰዎች አሉ وعامل التمييز يقدم ابدا የተምይዝን عاملون ሁሉ ያስቀድመው ተምይዙ መቀደም አይችልም ለማለት ነው ነው ማሊክ አንዳንዴ متصرف በሚሆንበት ጊዜ ግን ይፈቀዳል ያሉ ሰዎችም አሉ ማለት ነው نفسا تطيب አይው تطيب ከሚለው ነፍስን ተቀድሞ መጣ فلذلك الا بعد تمام الكلام ያለው ሁለቱን ትርጉም ያስተረጉማል ማለት ነው ኢንሻአላህ ወደ ኢራብ ነው መንገባው قال المصنف رحمه الله باب التمييز باب هذا باب الجمله المستنى باب مضاف التمييز مضاف الى مضاف الى مجرور بالمضاف على متجري كسره ظاهره في اخره التمييز مبتدا مرفوع على مترفع ضمه ظاهره في هو ضمير فصل عليه اسم خبر المنصوب والجمله مبتدا من المبتدا الخبر جمله اسم مستنى لا محل لها من الاعراب واضح شلون مرضوا المنصوب نعت تبعه بالرفع على مترفع ضمه المفسر نعت بعد تبعه بالرفع على مترفع ضمه ظاهره لما جار ومجرور متعلق بالفعل بهم هو والجمله صله الموصول لا محل لها من الاعراب الفعل بمولو من الذنوب جار ومجرور من الذوات عفوا من الذوات جار ومجرور متعلق بمبهما ومتعلق بواجب لازم يكون حال كون كائنا من الذوات طيب نحو ذلك نحو مضاف قولي مضاف اليه قولي مضاف كاف ضمير الخاطب في محل جر مضاف من يلفت تصبب فعل ماضي زيد فاعل عرقا تمييز النسبه منصوب وعلامه نصبه فتحه ظاهره في اخر والجمله من الفعل والفاعل في محل النصب مقول القول وتفقأ بكر شحما تفقأ فعل ماضي بكر فاعل شحما تمييز والجمله في محل نصب معطوفه وطاب محمد نفسا طاء الواو عطفه طاب فعل ماضي محمد فاعل نفسا تمييز منصوب وعلامه نصبه فتحه ظاهره في اخر والجمله في محل نصب معطوفه طيب واشتريت 20 غلاما واشتريت الواو عطفه اشتريت فعل وفاعل 20 مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء لأنه ملحق بجمع المذكر السالم الذي رفعه بالواو ونصبه وجره بالياء والنون عوض عن التنوين تقديرا بالا طيب ملحقنا على كل حال غلاما تمييز منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره والجملة من الفعل والفاعل في محل نصب معطوفة وملكت 90 نعجة وملكت فعل وفاعل 90 مفعول به وعلامة نصبه الياء لأنه ملحق بجمع المذكر السالم طيب نعجة تمييز منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره والجملة من الفعل والفاعل في محل نصب معطوفة وزيد مبتدا مرفوع أكرم خبر
منك من حرف جر الكاف في محل الجر بمن الجار ومجرور متعلق بأكرم أبا تمييز منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره والجملة من المبتدأ والخبر معطوفة وأجمل الواطف أجمل معطوف بالرفع علامة رفع ضمة منك جار ومجرور وجها تمييز. طيب ولا يكون الواو عاطفة أو استئنافية لا نافية يكون في المضارع مرفوع علامة رفعه ضمة وفاعله واسمه ضمير مستتر في جواز تقديره هو في محل رفع اسمه يكون مالتنا مبني على الفتح إلا نكرة إلا أداة استثناء ملغاة مبنية على السكون نكرة خبر يكون منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره يكون مع اسمه وخبره جملة مستأنفة لا محل لها من الإعراب ولا يكون إلا بعد تمام الكلام الواو عاطفة مبنية على الفتح لا نافية للجنس لكن بطل عملها الاتصال بالجملة الفعلية يكون فعل مضارع مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة وهو فعل من أفعال ناقص يرفع الاسم واسمه ضمير مستتر في جواز تقديره هو في محل رفع اسمه مبني على الفتح إلا أداة استثناء ملغاة مبنية على السكون بعد منصوب على الظرفية على مزنفة بعد مضاف تمام مضاف إليه تمام مضاف لكلام مضاف إليه الظرف متعلق بواجب الهاتف ليكون خبرا تقديره ولا يكون كائنا إلا بعد تمام الكلام والجملة من الفعل والفاعل أو جملة يكون مع اسمه وخبره جملة معطوفة على الجملة التي قبلها يبالال إعراب قريبة ما فتنكت لمن دنو مولو يتدقى مسلونا وإلى لقاء آخر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا.